اهلا وسهلا بكم مشاهدينا مشاهدي قناة شوف تيفي، ومرحبا بكم معنا هذا الصباح ونهاية اسبوع موفقة للجميع. احنا في بث مباشر من مدينة الدار البيضاء وبالضبط من احد الاسواق الشعبية. كيف ما كتشوفوا معنا عودناكم كل نهار وكل صباح كنجيب لكم الاسمنة ديال الخضر والفواكه. كيف ما عارفين انه نهاية الاسبوع كتكون هي بداية السوق عند الناس، يعني الناس كتسوق بالاغلبية بالسبت الحد، فالاسمنة كتكون مبدلة وكتكون سلعة جديدة. كيف ما كتشوفوا معنا خيرات البلاد موجودة تبارك الله ما شاء الله. البطاطا هاد الصباح واصلة عندنا هنا 4.50 دراهم، البطاطا الحلوة كذلك 4.50 دراهم، تبارك الله موجودة. وكيف ما كتشوفوا معايا حتى المنظر ديالها والشكل ديالها راه كبيرة وغزالة ما مسوسة ما والو، فالبطاطا حلوة والبطاطا العادية دايرين 4.50 دراهم. اللخت المحفور ديال 4 دراهم، لا ما تخافش ديتها ليها. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا مشاهدي قناة شوف تيفي، اننا في بث مباشر من مدينة الدار البيضاء من احد الاسواق الشعبية. الاسمنة ديال الخضرة مرتفعة نوعا ما مع بداية نهار جديد، ومع كنعرفوا انه الويكاند يكون سوق جديد والخضرة جديدة. اللبس ديال 4 دراهم، الحامض ديال 4 دراهم، كما كتشوفوا معنا باقي جديد حتى هو 4 دراهم. الحامض واصل 4 دراهم، هذه فرصة أنه نستفدوا منهم ونأكلوا من الخضر والفواكه الموسمية. عارفين أنه خلال هذه الأعوام الأخيرة الجائحة اللي ضربات البلاد ولينا كنقلبوا على كل من هو غني بالفيتامين سي، فهي فرصة أنه نأكلوا الحوامض بكثرة. عارفين أنه الوقت ديال الليمون ديال الماندالين، نستفدوا منهم ونبقاو نديروهم حتى دي بوكس للدراري الصغار يمشيو بهم المدرسة أحسن من المواد اللي هي مصنعة. هنا بلاصه في كازا، هذا في السوق علق اللي كاين في منطقه البرنوصي. الحمر داير 4 دراهم الكيلو، اللبس داير 4 دراهم الكيلو، البطاطا حلوه دايره 4.50 دراهم، البطاطا العاديه دايره 4.50 دراهم، الفلفله فلفله 5 دراهم، الخيار 5 دراهم، واللوبيا الخضراء 5 دراهم. الشفلو غدير 5 دراهم الكيلو. ليشو شحال داير؟ 4 دراهم. وليشو داير 4 دراهم الكيلو. اللوبيا 5 دراهم، الخيار 5 دراهم، الفلفله الخضراء 5 دراهم، الحامض 4 دراهم، الخبز 4 دراهم، اللبس 4 دراهم، البطاطا الحلوه والعاديه 4.50 دراهم. كانت هذه هي الاثمنه ديال الخضر هذا الصباح. وهنا وصلنا لنهاية البث المباشر ديالنا، ولقاكم في بث آخر إن شاء الله، ودمتم في أمان الله ورعايته، بالسلامة عليكم.